السلام عليكم. لو كنت لسه صغير وفاتك اداء برشلونه في العظمه 2009 مع جوارديولا، او حتى كنت كبير واتاك الحنين لكره المثلثات والتيكي تاكا والضغط العالي، فالحق يا معلم، في نسخه معاده واتقدمت في ماتش امبارح بتاع برشلونه وبلباو بقياده تشافي. في وسط الحرب الروسية على أوكرانيا وكمية التوتر اللي العالم بيعيشها دلوقتي، تلاقي تشافي هو كمان بيقود كتيبة كتالونية مش ناوي يخير لأوروبا كلها. أيام جوارديولا كان جميع اللعيبة بتأدي أدوار محددة في الملعب وكأنهم ترس في مكنة، لدرجة بتخلينا افتكر هنري لما كان بيحكي عن مباراة لعبها على الناحية اليمين لبرشلونة طبعا زي ما هو متعود، وهو يا عيني واقف في الناحية الشمال بيتشمس، مفيش كرة بتجيله خالص. الراجل زهق فقرر يروح من الناحيه الشمال للناحيه اليمين ويسيب مكانه ويقول لهم ما تلعبوني معاكم يا جماعه. المهم هنري بيقول ان نتيجه اللي هو عمله ده انه سجل هدف، زي ما بقول لكم كده والله سجل هدف. عارفين كان رد جوارديولا ايه؟ خدوا قعدوا على الدكه وغيروا ما بين الشوطين، وده بس عشان ساب مكانه في التشكيل. من اول ما انريكي بدا 2015 والموضوع اتغير شويه والفريق ابتدى يعتمد على الفرديات بوجود الجماعيه حبه صغيره جنب الفرديه، وده كان ظاهر جدا مع الام اس ان نيمار وميسي وسواريز. بعد انريكي الموضوع بقى فردي بحت مع فالفيردي، ودور ميسي كان محوري ومركزي للفريق، وده اخل بالتوازن العام لعناصر الفريق كلها. كان دايما الفريق بيدور على انه يباصي لميسي، وده ادى لاهمال بدني وسوء تدويره، وبالتالي فضايح كبيره في اخر الموسم. في مثلث لاي لاعب عشان ينجح ويتطور ويكون بعيد عن الاصابات. المثلث ده قال عليه ميسي في فيديو ليه وهو ناشئ صغير في برشلونه، قال لو كلت كويس ونمت كويس واتمرنت كويس هبقى احسن لاعب في العالم. تخيل وهو في السن ده عارف المعادله البسيطه دي. تشافي من اول يوم كان عارف النقطه دي كويس جدا، عشان كده حط قوانين بسيطه جدا في غرفه الملابس الكل لازم يلتزم بيها. ان الفريق مثلا لازم يكون موجود قبل ساعه ونص من التمرين في مقر النادي، يبقى انت بالشكل ده بتتحكم في مواعيد نوم فريقك. وان الفريق يكون بيحصل على وجبتين في النادي، فانت بتسيطر على نظامهم الغذائي ومراقبه الوزن. نظام التمارين البدنيه والاحمال اللي جميع اللعيبه اكدوا انه كان مرهق وقوي جدا وصعب جدا عليهم في بدايه التمرين. ده في النهايه بالتبعيه خلى الفريق قوي يقدر يعتمد على بعضه ويوزع المجهود بينهم، مفيش فرق ما بين قديم وما بين حديث، والكل في النهايه تكون عليه واجبات متساويه في الملعب، ويقدر كل فرد يعتمد على زميله اللي جنبه في الملعب. بس ده ما كانش كافي لتشافي عشان يحسن جوده الفريق، فكان لازم يكون في صفقات جديده. تراوري الموسم اللي فات مع الولفز بسم الله ما شاء الله عامل جول واحد واسيستين 2 في طول الموسم وعرضه. طبعا ده خلى الجماهير تشوف تراوري من بره هلا هلا ومن جوه يعلم الله، لكن تشافي كان شايف تراوري كسرعه وقوه لازم يمتلكها في منطقه الاجناب، وهتفيده جدا في نقل الملعب من المنطقه الدفاعيه للمنطقه الهجوميه. رغم ان تراوري ستايل جناح تقليدي بيبحث عن العرضيات اكتر من مهاجمه العمق، بس المايسترو عرف يوظفه كويس خصوصا دفاعيا في ادوار التغطيه والضغط والتراك باك بالنسبه للمهاجمين والدفاع، وهجوميا قدر يصنع 4 اهداف في 6 مباريات عكس المتوقع منه. بالنسبه لاوباميانج وبعد مشاكله مع ارسنال الكل كان شايف انه جاي مشطب كوره، لكن واضح انه كان جاي مركز مع برشلونه وعاوز يثبت نفسه، عشان كده ما استغرقش كتير عشان يعبر عن نفسه في المنظومه ويسجل اول هاتريك ليه مع الفريق في ملعب زي المستايا قصاد فالنسيا خارج ملعبه في ثالث لقاء ليه بس، وبعد الهدف الاول مع بلباو اللي فك حاله التعادل وفتح الماتش لفريق برشلونه. فتقدر تقول ستايل اوباميانج افتقدناه من ساعه ما سابنا ايتو، مهاجم سريع بياكل المساحه وقناص، الشيء اللي خلاه يسجل 5 اجوال في 6 ماتشات. فيران توريس نفسه شريحه السرعات دي موجوده فيه، بس فيران عنده ميزه احلى بكتير، انه بيقرا المساحات اللي خلف الظهر وبيتحرك فيها زي النحل، عشان كده يمكن يكون اكتر لعيب في برشلونه بيجي له فرص كبيره. وهنا واجب على تشافي انه يحسن الفينش عنده، وبكده احنا على موعد مع هداف خرافي لو ظبطت معاه. لما وصل تشافي لعيبه كتيره كانت في اسوأ حالاتها زي ديونج مثلا. تشافي قال ان ديونج هو الاسم الاكبر في برشلونه اللي لازم مستقبل برشلونه يقترن بيه في الفتره اللي جايه. ديونج بقى من اكتر اللعيبه الكارير اللي بتحمل الكوره من الثلث الدفاعي للثلث الهجومي، وادواره كانت مميزه جدا مع كومان وحتى مع فالفيردي. بيعيبه بس انه مش ايجابي على المرمى سواء بالتمرير الحاسم او التهديف، عشان يفاجئنا كلنا يا معلم بهدف خرافي قدام نابولي ويقدم اسيست من لمسه لديمبلي قدام بلباو. ارتفاع مستوى ديونج واسترجاع اللاعب ده في الوقت ده بجودته دي يعتبر صفقه، وصفقه كبيره كمان في حد ذاتها. وهنا هنيجي عند اهم جزء، وهو زي ما قلت في بدايه الحلقه تشافي عمل نظام صار مع اللعيبه. الفريق بعد توقف الدوري الاخير يعتبر كده كانه عمل فتره اعداد كده على الدقيقه، حاجه كده بسرعه. النهارده بنشوف فريق على مدى شهر كامل قدام فرق كبيره زي اتلتيكو مدريد، فالنسيا، نابولي وبلباو، ما بيبطلش ضغط عالي، ما بيعشق الضغط العالي ده، بيعبي الضغط في ازايز للي عايز. مش بس كده يا مؤمن، بيسجل بالاربعه يا مؤمن بعد ما كنا في عرض شوطه واحده في الماتش. الفريق في اكتر من مناسبه قدر يقلب تاخره لفوز او تعادل، وده لانه بجانب الحاله البدنيه الحاله النفسيه الفريق لازم كمان تكون ممتازه. وهنا هنقف عند خبر غريب، ان تشافي بيمنح راحات وفي نفس الوقت تدريب اختياري
للعيبه، فاغلب الاساسيين بيحضروا التدريب ده، وده يوريك قد ايه تشافي مخلص لشغله وقد ايه الفريق فوكسد معاه على التحسن. برشلونه في الخلاصه مع تشافي احسن كتير، زي فريق 2009 بالظبط، بدا بشكل مقلق وبعدين النتائج بدات تصب في طريقه. بعد صفقات في محلها وبتخاطب نواقص الفريق واستعاده القدام لمستواهم الفني العالي، بدات تحس بزحمه في الفريق، وتشافي هيواجه مشكله في تشكيلته. كفايه ان جميع البدلاء تقريبا ساهموا في اهداف لقاء بالباو، وده من ناحيه شهاده لتشافي بحسن التغييرات بتاعته وقرايته الملعب كويس. فعندك ديمبلي بيسجل هدف من فرصه الاكس جي بتاعها 4% بكره صنعها له ديونج من لمسه واحده، وديمبلي يصنع للوك ديونج اللي مستواه الفتره اللي فاتت بيعكس حجم عمل تشافي معاه في العرضيات، وديباي يسجل معاه كمان هدف دي مهم جدا والمنظومه برشلونه. في الاخر زي ما بيقولوا ختامه مسك، ومفيش احسن من اننا نختم ببدري باشا. انا من الناس اللي شفت انيستا في بداياته اللي كان اكبر شويه من بدري دلوقتي، لكن اقدر اقول ان الولد ماشي على طريق يمكن فيه يتفوق التلميذ على الاستاذ. بصراحه بدري مميز جدا بدنيا بالذات. كره الهدف الثالث للوك ديونج قبل ما توصل لديمبلي عشان يصنعها، كان في معزوفه بتتقدم كده في الناحيه الشمال تحت اقدام بدري، بتنتهي بكره قطريه راح هتنزل تحت رجلين ديمبلي عشان يعرضها للوك ديونج ويسجل الجول، ودي ما كانتش احلى ما قدمه في الماتش ده. هختم بدي وبصوت اوركسترا الشوالي حوالين المشهد قبل ما اقول لكم سلام واشوفكم الحلقه الجايه. كلها رائعة. شاهد ما شافش حاجة، ما شفناهاش، برا ربي معاك، ماريناها من فعل اللقطة بيري. شوف هاي أحلى من هدف، هاي أحلى من هدف. 20 ضيعتك يا بالنسياغا، برا يا بالنسياغا، خبي وجهك أسبوع، ما تخرجش للناس يا بالنسياغا، شد الدار يا بالنسياغا.